عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ مرحبا بكم في قناة شيوات مع بشرى. اليوم ان شاء الله غادي نشارك معكم الحامض المصير، الطريقة ديالي وديال الوالدة ديالي. الطريقة ديال الحامض المصير تيبقى حتى العام وهو زوين. نتمنى تجربوها وتعجبكم ان شاء الله. جربوها ان شاء الله كتكون ناجحة من اول مرة، كتنجح ان شاء الله. هانتوما معايا شوفوا دابا هذا الحامض ديال عام، هذا والله الا ديال عام، هذا اللي عندي هذا عام هذا، كيطلق داك الماء ديالو كيولي معسل. هانتوما نجبدها معاكم باش تشوفوا كيفاش داير. شوفوا حتى العظيمات ديالو كيفاش كيوليو، هانتوما كيوليو بنيين، كيوليو قهويين على هاد الطريقه هكا. هانتوما كيشهي تبارك الله. اما ديروا الحامض البلدي، واللي ما لقاش البلدي يدير الحامض الرومي، ماشي مشكل. هانتوما هذا اللي عندي انا هنايا، هذا راه بلدي. ها هو شوفوا الداخل ديالو كيفاش داير، ها الماء ديالو. هانتوما شوفوا الماء ديالو كيفاش داير بحال العسل. والعظم ديالو هانتوما هذا والله الا عام وهو عندي هذا. هانتوما شوفوا العظم ديالو كيفاش ولا، العظم ديالو ولا احمر. هانتوما شتي، والريحه فيه طالعه من داكشي. شوفوا الماء ديالو ملي حطيتو، هانتوما داير بحال العسل. هذا هو الحامض المصير. هذه هي الطريقه اللي كندير انا وكتكون ناجحه. جربوها ان شاء الله، من اول مره غادي تكون ناجحه معكم. دابا غادي ندوزو ان شاء الله نوريكم كيفاش كنديرو. ما قلت لكمش بعدا الحامض راه جبتو غسلتو مزيان وحكيتو بالشيته، الشيته ديال الحوايج ولا الشيته ديال الكوزينه. المهم انا شيته ديال الحوايج دايره شيته للكوزينه. اي حاجه بغيت نغسلها في الخضر بحال القرعه بحال الحامض هكا ولا الليمون حلو ولا كنحكو بالشيته. نتوما حكيتو بالشيته تنقيتو مزيان وغسلتو ونشفتو مزيان. ودابا هانتوما ندوزو للطريقه ان شاء الله. غنقطع شي شويه من هنا، هاد البلاصه اللي كيكون فيها العود، وهذه واخا ما قطعتوهاش ماشي مشكل. دابا غادي نقطعها، كنقطعها على 4 وما نهبطلهاش الفتحه ديالها حتى لهنايا حتى لتحت بزاف، باش تبقى شاده لنا ديك الملحه مزيان. كنضربوها بحال هكا. نتوما شوفوا لداخل مشدوده بحال هكا. كنحلها بحال هذا الشكل ونعمر الليمونه معلقه صغيره. انا عندي الليمون كبير، غندير معلقه ونص تقريبا. الملحه هي الطياب ديالو، كنديرها بحال هذا الشكل في القرعه. عندكم قراعي ديال الزاج ماشي مشكل، ما كانوش عندكم راه حتى البلاستيك او لاصق هي تكون ديك القفاله ديالها تسد مزيان. هذا هو اللي مهم. بحال هكا تنوقف بحال هكا. انا غنزيد بحال هكا. بحال هكا تنقطعها ما تهبطش الفتحه ديالها حتى لتحت، ونعمر فيها بحال هكذا الملحه. انا قلت لكم الحامض عندي كبير شويه، غندير معلقه ونص بحال هكا. وكتعصريها بحال هكا، تجمعيها بحال هكا. ها هي ونحطوها هنايا. دابا تنزيد الاخرى عاد توقف ليا هذيك مزيان. هي اللي شفتوها راه الطريقه سهله ولكن ناجحه 100%. جربوها ما تندموش عليها. هذا تيبقى تبارك الله حتى عام هو هكذا. ما بغيتي الحامض للحوت او لا الطاجين او لا لاي حاجه تتلقاي الحامض عندك في الدار. انا هذه هي الطريقه المعتاده اللي عندي، اللي كندير دائما، وتيبقى عندي الحامض على دورة العام بحال هكا. خصو يكون مزير باش تيطلق لنا داك الماء ديالو بحال هكا. غنزيد وحده اخرى تكون صغيره شي شويه باش تزير ليا القرعه.
بحال هادي راه صغيره الليمونه، ما نديرش كل، ندير معلقه ونص، ندير غير معلقه وحده. وهادوك ملي كبار هانتوما. دابا غادي نخشيها مزيان هنا ونزيرها مزيان هنايا. كيدخل لها الملح لداخل، نجموها بحال هاد الطريقه. دابا واخا شفتوه بيناتهم الفراغ، بيناتهم هاد الخويات هادو، راه هو كيبات. ملي كيبات كينزل، ملي كينزل كنعاودو نزيدوه الحامض. نزيدو واحد، واخا غير طرافي ديال الحامض، ماشي كاع الا ما دخلتش الحامضه كلها، كنديرو غير النص ديال الحامض. هانتوما شتي كنديرهم بحال هاد الشكل. ها هما بقى تيطلق الماء، ها هو شتي، ها هو الماء بقى تيطلق الماء من دابا. دابا غادي نستمر على هاد الطريقه هادي تنعمر القرعه وانا معكم. انا رجعت معكم بعد ما ساليت الكميه اللي عندي، كتجينا على هاد الشكل هذا. وهانتوما رشيت واحد شويه ديال الملحه من الفوق بحال هكا، وما كنديروا لا زيت لا حتى حاجه، غير الملحه والحامض ديالنا، وكيجي بحال هاد الشكل هذا. هانتوما شوفوا كيفاش جا الشكل ديالو. هانتوما جا الشكل ديالو زوين، وراه بدا تيطلق الماء. دابا غادي نسدو عليه بالسلوفان، اولا الا ما كانش عندك السلوفان ديري شي بلاستيك، كتكون بلاستيك غذائي بحال هذا الشكل. غنسد عليها باش ما يدخلهاش الهواء بحال هكا. ندوز هذه الاخرى. دابا غادي نسدها مزيان بحال هكا، نبرك عليها مزيان باش نزيد ديك الحامضه بحال هكا. دابا ان شاء الله غادي نهز هاد القراعي ديالي، وغادي نديرهم في بلاصه ما فيهاش الضوء، بحال في الكوزينه نديرهم تحت البوطاجي مثلا، بلاصه مظلمه شويه، ويبقاو مده شهر اولا شهر ونص. كتلقاو راه تبدل اللون ديالو، وهاد القرعه كتعمر بالماء، كتنصص بالماء. داك الماء ديالو هو اللي كيطيبو كيجي زوين. الشكل النهائي ديال الحامض ديالنا كيجي على هاد الطريقه هادي. طريقه ناجحه، من اول مره تجربيه ان شاء الله غادي يطلع لك مزيان. نتوما راكم شفتوا معايا هذا اللي عنده عام وهو عندي وباقي مزيان، والماء ديالو داير بحال العسل. نتمنىكم تجربوا هذه الطريقه وتعجبكم ان شاء الله، وما تنسونيش من الابوني ومن اللايك ودعموني باش نزيد للقدام ان شاء الله. وشكرا لكم، مع السلامه.